Merhaba متابعينا شيرين ويتوني شوي شوي شالي مرحاتن كيفن اري متابعينا ما ماتن فيديو خوش فيديو شيرين ان شاء الله فيديو ما بجرب حسكني وابي بدلي وابي اري فيديو ما هرو فيديو ما مقارن لي سير كان فيديو سار كيا اري بري دغيا مچنا المانيا مچنا مالي صبوحة اري هاوجي شغلي خو لأوي شركة المانيا را تشغلي گو خالوجنه مرا فيديو كتشيكن تكيج مرا داخنه کو تعليق پراتيج مرا داغي ابتر فيديو دو در كتمه ما نقد خاص فيديو مرا كشان تعرفي خو کرد شغلي خو شو دست بشغلي خو کر و مهم ونه ازوارا نوبم نار فيديو بسير کن اره متابعين ما ادخوزم نهارن ویرا شغل كافن شغل رنده و خاص جنارا قيزكارا طبعا بعربي دندكه اره ايد خوزه شغل مال دا بشغله هارن فيرا تواصل كن سر انستغرام سر تيك توك فيرا تواصل كن وساكن فيرا ببين شغل شوه إذا نحز كن هارن فيرا بشغلن و فداية جواروجي جويروجي ادخوزم نهارن دعم كن و فيرا حوركن اره متابعين ما از بخون نظم شغل چیه فيديو داخستي اره متابعين ما نارن فيديو گنده سير كن فيديو مرة داخستي تقريبا 20 دقيقة 21 دقيقة ونهار سير كن وحاز كر بفتن جمارة وتعليق دا يازكن بشش تعليق يازكن وامساكن هلا نتيجة في فيديو صباح جمرة شوندي شالي ام فيدا ببینن ويجي فيدا ببینن وان شاء الله تشتن خوش پیش تا امه وارا داخنن اره متابعين ما و گوتنك مدن هيا ادخوزم وارا ببه ادخوزم قناتي ما هارن دعم كن و ان شاء الله فيديو پیشنده فيديو خوش اگه داخل مجوارا من 5000 گینن از وارا حفلاك چچک جوارا چيكن اره ايج ما حز کرد سيركه ايج ما حز نکرد تسا ساعتوان خوش و مرن دست فيديو خو بکن و ساكن فيديو صبوحة ورا دبيتشه وان شاء الله فيديو ببینن امشي فيديو ببینن و صبوحة فيديو ببینن و اره از صبوحة رجع ببیم ان شاء الله صبوحة بالنجاح توفيق تجنك پر مكنة پر قوية و خدي واجه هفرو بيلي والمازن ببن تقيسكي خو مازن بكي و از وار ببیم هر فيديو صبوحة سيكن و ساعتو خوش و بنا خير خوشي دا باي باي جوارو. يسعد لي أوقاتكم. هذا أول فيديو إلي على اليوتيوب، فحابة بالبداية أعرف عن حالي وكمان شارك معكم تجربتي بالشغل الأونلاين مع شركة ألمانية اسمها LR. فيلي مهتم بهذا الشغل يتابع الفيديو للآخر. بالبداية أنا اسمي صبوحة، متزوجة وعندي بنوتة عمرها 6 سنين، الله يخلي لكم أولادكم. وبنفس الوقت بدرس بجامعة ترير بكلية التربية والاجتماع والتنظيم، وكمان بشتغل بالمدرسة الابتدائية كمساعدة مدرسة للصف الثاني. وبنفس الوقت بشتغل بالترجمة من 5 سنين، بترجم للغة الكردية واللغة العربية. مثل ما انكم شايفين أنا مضطرة أشتغل كذا شغلة لنقدر نأمن المعيشة ونكون عايشين أبدا مو برفاهية، نكون عايشين على قدنا. يلي عايش بألمانيا رح يفهم أنا شو عم بحكي. فمشان هيك أنا حبيت استغل هاي الفرصة اللي اجتني واشتغل مع شركة ألمانية بمنتجات صحية ومنتجات جدا مفيدة للبشرة وللجسم. ومثل ما انكم شايفين هي خزانة فيها كل المنتجات يلي أخذتها أنا من عند الشركة ومجربتها كلها، وحرفيا المنتجات ما عليها حكي أبدا، وكل المنتجات استفدت منهم وعندي تجربة مع كل منتج. فمشان هيك حبيت أنشر هذا الشي وأطلع وأحكي تجربتي مع المنتجات وتجربتي مع هاي الشركة الألمانية. فخلوكن معي وركزوا معي كتير منيح. وأنا هذا الفيديو موجهته خاص نص لكل أم ولكل صبية حابة تأسس لمستقبلها ولكل امرأة طموحة وعندها هدف بالحياة. هلا أكيد كلياتنا بنحب إنه نقضي وقت مع العيلة أو مع الأصدقاء، أو يكون عنا وقت فراغ يكون مخصص لنا شخصيا، نعمل فيه رياضة، نعمل يوغا، نتسمع على أغاني، نقعد نقرأ كتاب أو أي شيء تاني. ف بهذا الوقت الفراغ نحن فينا كمان نعمل شيء غير هدول الهوايات اللي عنا. وأنا اللي بقصد بالحكي إنه فينا نشتغل شغل الأونلاين، وبقصد بشغل الأونلاين نشتغل عن طريق الموبايل. ما في حدا هلا بأيام بهاي الدنيا ما عنده موبايل وما عنده إنترنت، وشغلنا بس بيحتاج موبايل وإنترنت فقط، ما في شروط تانية أبدا. والشرط الوحيد بالشركة إنه يكون عمرك فوق ال 18 سنة. فإذا أنت عمرك فوق ال 18 سنة ومعك موبايل وعندك إنترنت، فيكي تبلشي معنا مباشرة بالشغل، بدون شروط، بدون لغة، بدون أي أوراق، بدون أي شهادات. فهذا الشغل ماله مثل أي شغل عادي. وهلأ حابة أحكي عن شركة LR. هي شركة ألمانية معروفة موجودة من 40 سنة. بالبداية الشغل كان كله offline، وبعدها صار الشغل على ال social media، وصار الشغل أكثر أونلاين مشان العالم تتعرف على هيك شغل. فالشغل مناسب مثل ما خبرتكم لكل شخص عنده هدف وطموح بهذه الحياة وحابب يأمن حياة منيحة مريحة للعيلة. فهي الشركة بتشتغل بمنتجات صحية وكلها طبيعية 100%، وهذا أكتر شيء أنا حبيته بالشركة. منتجاتهم كلها مصنوعة من الألوفيرا، وغير هيك عندهم كتير منتجات تساعدك بحياتك اليومية. هلا أول منتج حابة أحكي عنه هو جهاز تنظيف البشرة. هذا الجهاز بيجي معه 4 روس، وهون كل راس مسؤول عن شيء معين. تمام، أنا رح أحكي لكم عنه بشكل مفصل كرمال تاخذوا فكرة عن هيك الجهاز. مثل ما انكم شايفين بيجي معه قاعدة بتحطوا عليها وبينشحن عن طريق البريز. وأول راس هو الفرشاية لتنظيف البشرة، بتشتغل بطريقة مو هيك دائرية، لا هي بتشتغل بطريقة هيك نص دائرة نص دائرة نص دائرة نص دائرة، وهي الطريقة كتير بتساعد على تنظيف البشرة بعمق. وغير هيك الفرشاية بتنظف حالها بحالها، يعني بعد ما تغسلي وشك تغسلي الفرشاية بتحطيها على الطرف، هي لحالها بتنظف حالها بحالها. وطبعا مع هاي الفرشاية فيك تستخدمي غسول للبشرة، هو كمان من عند الشركة، فبتستخدميه وكتير كتير بيريح البشرة من أي مشاكل. ورح أحكي لكم عن بقية الرواس. هلا هو طريقته كتير سهلة، في هون كبسة بتكبسوها بتشيلوا أول راس هيك بكل سهولة، وبتحطوا الراس اللي بدكم إياه. أنا رح أحط هذا الراس الثاني اللي هو عبارة عن هيك القطعة بتجي، وتركيبها كتير سهل، بس هيك. ومثل ما بتعرفوا هذا الراس هيك بيجي لإزالة الرؤوس السوداء والبيضاء وإزالة كل الزوائد الدهنية الموجودة بالبشرة، وكتير استخدامه سهل، ما عليكم إلا هيك تنظفوا البشرة بهيك طريقة. أحلى شي بهذا الجهاز إنه خفيف ونظيف، بتاخديه معك لأي مشوار رحتي فيه، وطريقته كتير سهلة، هي كبسة زر بنشال هذا الراس، وفيكي تستخدمي الراس اللي بعده. ثواني، هذا هو الراس الثالث. هذا نحن مسمينه بالشركة مكواية البشرة، تمام، كلهم بهي الطريقة بنحطه. هذا كمان عبارة عن مكواية للبشرة، يعني اسم على مسمى. هذا الراس بيساعد على إزالة التجاعيد، تمام. القديمة أكيد رح يكون بدها وقت أطول حتى تروح، بس التجاعيد الجديدة، وبيساعد على تأخير ظهور التجاعيد، وبصفي البشرة، بيوحد لون البشرة، بيساعد على إدخال المرطب أو الزيت اللي بتستخدميه للبشرة أو أي سيروم بتستخدميه أنت للبشرة، بدخله على طبقات البشرة الداخلية، تمام. لأنه نحن وقت نستخدم الكريم المرطب هو بيضل بس على البشرة على الطبقة الفوقانية، وإنما هذا الجهاز بيساعد على امتصاص الكريم بشكل عميق. وهلا راح أطالع الراس الرابع، هو هذا للجسم. بيجي هيك، وهذا الراس الرابع بتستخدميه كمان مع ال body cream، هو كمان من عند الشركة. بتمنى يكون عم بين عليكم بشكل واضح. هذا قصته قصة، لأنه هو بيساعد على إزالة الترهلات من البطن بعد الولادة، وبيساعد على إزالة السلوليت عند المرأة، كمان بيساعد على توحيد البشرة، مو توحيد لون البشرة وإنما توحيد البشرة. لما تستخدميه انت على الكتف تستخدميه بهي الطريقة، هيك بطريقة دائرية بتضلي تستخدميه، فهو بيساوي لك البشرة موحدة. وكتير كتير منيح بصراحة. بيشتغل بالأشعة فوق الصوتية هو، وكمان بقية الرواس بيشتغلوا كلهم بالأشعة فوق الصوتية. وطبعا الجهاز بيجي معه guarantee لمدة سنتين، يعني إذا جبت الجهاز واستخدمتيه للسنة وصار فيه أي مشكلة فيك ترجعيه للشركة ويعطوكي جهاز جديد. وهلا حابة أحكي لكم عن الكولاجين اللي متوفر عنا بالشركة. هو بيجي عبارة عن كرتونة فيها 30 أنبولة، وكل أنبولة بتحتوي على كتير من أنواع الفيتامينات، طبعا كله مكتوب هون بالليستة، مثل فيتامين A، فيتامين E، فيتامين B، B6، B12، فيتامين C، عندكم الزنك، وكتير أنواع من المعادن متوفرين كلهم بأنبولة وحدة. هي بتجي عبارة مثل ما خبرتكم على 30 أنبولة بتاخدوها خلال شهر. أنا هدول أخذتهم يعني من قبل. والأنبولة بتجي شكلها بهيك هاي الطريقة، وبصراحة طعمتها كتير كتير طيبة. فيلي عمرها فوق 25 سنة وحابة تهتم ببشرتها من هلأ كرمال ما تصير بشرتها باهتة وجافة، وكمان بصير عندها تجاعيد بعمر صغير، فهي لازم تاخد الكولاجين وتفكر بحالها وببشرتها بقبل بوقت، مو بعد ما يفوت الأوان. فأنا بنصح كتير بهذا الكولاجين، لأنه كتير كتير أنا استفدت عليه شخصيا. حتى أنا شعري حاسة إنه صاير صحي أكتر، ومن فترة قصيته هيك لهون، هلأ بصراحة بوقت قصير طول شعري، وأنا شعري من النوع اللي ما بيطول بسرعة. وغير هيك حتى أظافيري ما عاد أنا مضطرة أحط أظافير تركيب أو شي، لأنه أظافيري كمان صاروا أقوى وصاروا يطولوا كمان بسرعة. بنصح كل الأمهات وكل الصبايا اللي أعمارهم فوق 25 سنة يبلشوا يفوتوا الكولاجين ويعملوه روتين يومي لهم، لأنه بصراحة بس يفوت الأوان ما عاد فيكي انتي تعملي شي. فالأفضل إن نهتم ببشرتنا قبل ما يصير شي للبشرة. وطبعا بتعرفوا كتير في أنواع من الكولاجين، بس مو كل أنواع الكولاجين ممكن تستفادوا منها. في بيجي عبارة عن بودرة، بيجي عبارة عن سائل، في كتير أنواع، بس أنا هذا بصراحة كتير استفدت عليه. هلأ صار وقت أحكي لكم عن منتجات التنحيف اللي أنا شخصيا استخدمتهم واستفدت عليهم كتير كتير، وهن عبارة عن شيكات بيجوا بهي العلبة، هي بطعمة الكراميل وهي بطعمة القهوة. طبعا هدول مو منتجات عادية وما لهم أدوية وما لهم تأثيرات جانبية خطيرة على الجسم، وإنما كلهم عبارة عن فيتامينات ومعادن للجسم، وأبدا ما بتأذي الجسم. وفيكم حتى تسألوا الأطباء وهن بينصحوكم فيهم كتير كتير. هن عبارة عن بديل وجبة، بديل وجبة للفطور أو بديل وجبة للعشاء، حتى فيكي تاخديهم الظهر حسب انتي ووقتك. بس أنا أخذتهم كبديل وجبة للفطور بحكم إني بطلع على الجامعة بوقت بكير وما فيني أفطر بالبيت، فكنت بعمل شيك وباخده معي على الجامعة وبفطر هنيك. وطبعا ببقى شبعانة لفترات طويلة، يعني أبدا ما بحس بالجوع لأربع خمس ساعات تقريبا. وكتير كتير كتير نحفت عليهم. خلال شهرين أنا نزلت من وزني 10 كيلو، كنت 74 كيلو وهلأ وزني صاير بين 63 وال 64 كيلو، ولسه مستمرة حابة أوصل ل 60 كيلو، وهذا هو الهدف اللي حاطته قدامي. وعن طريق هاي المنتجات بصراحة ما في شي مستحيل. لكل الأشخاص اللي وزنهم زايد وحابين ينزلوا بطريقة صحية، أنا بنصح كثير بمنتجات التنحيف من شركتنا. كمان حابة أخبركم إنه منتجات التنحيف هن بيجوا كباكيت كامل، فيك تاخدي باكيت لشهر أو ل3 أشهر، والباكيت بيجي معه شيكات 5 أنواع، يعني 5 علب. فيك تاخدي 3 علب شيكات وتاخدي علبتين شوربة، لأنه هن كمان بيجي معهم شوربة، فكمان متوفر تقريبا شي 4 أنواع من الشوربات، منهم شوربة الكاري، شوربة البروكلي، شوربة البطاطا الحلوة، وشوربة البندورة. فاللي حابب ياخد من الشوربات فيه ياخد 5 أنواع من الشوربات. المهم فيكم تاخدوا 5 علب، وبجانب ال5 علب بيجي بروتين بهاي العلبة، وكمان حبوب المعادن، لأنه نحن بهاي الفترة لما بدنا ننحف حالنا عن طريق هدول المنتجات جسمنا بيكون عم يفقد معادن. فهاي الحبوب بتكون عبارة عن حبوب 360 حبة، بيساعدوا بيعوضوا المعادن اللي فقدتوها خلال فترة التنحيف. وطبعا كمان لازم تاخدوا انتو بروتين كرمال نعوض نبني عضل، تمام؟ حتى لو ما عم نعمل رياضة، حتى لو ما عم نروح على النادي، البروتين كتير عنصر أساسي بغذائنا لنضل بصحة جيدة، وحتى لنبني عضل بدون رياضة. يعني فيك تاخدي انت منتجات التنحيف وبجانبه تاخدي البروتين وحبوب المعادن، وكمان بيجي بالإضافة لهدول المنتجات بيجي معه كمان كيس شاي. الشاي بيساعد كتير كتير انك تتخلصي من كل السموم الموجودة بالجسم، وكتير طعمته طيبة. ولازم ضروري كتير اني احكي لكم عن مشروب الالوفيرا. بيجي بهاي العلبة، هو اسمه aloe vera drinking gel. هذا المنتج جدا رهيب، عن جد رهيب. انا كمان اخذته بفترة التنحيف، لانه المشروب الالوفيرا معروف انه بيساعد الجسم على التخلص من السموم الموجودة بقلبه، وينظف الجسم من كل الشوائب، من كل الزوائد اللي ما بيحتاجها جسمك، بيعطي تنظيف كامل لكل أعضاء جسمك. فهذا المنتج عن جد كنز. وبجانب هذا الشيء فيك تاخذي كمان ال Mind Master، هذا مشروب للذاكرة لكل الصبايا اللي عندهم امتحانات جامعة، عم بدرسوا Ausbildung، أو حتى عندهم ما عندهم طاقة، يعني بيفيقوا الصبح بيلاقوا ما عندهم طاقة، ففيهم ياخذوا بس 3 غطايات من هدول الصبح. فيك تاخديه صافي هيك على حاله، أو فيك تزودي فوقه مي وتاخديه. ونفس الطريقة حتى بجل الألوفيرا، فيك تاخديه لحاله أو تاخدي معه عصير أو مي حسب انتي شلون بتحبي. وطعمتهم بصراحة جدا طيبة، ما لهم أبدا أي ريحة بشعة، لأنه كتير بسمع إنه مشروب الألوفيرا بتجي فيه ريحة ما لها طيبة، ما بتتقبلي تشربيه. بس هذا المشروب بالذات عن جد ما له ريحة بشعة، وكتير يعني كتير نكهته طيبة حتى بتحبي تشربيه. وبهذا الفيديو حابة أحكي لكم عن مجموعة المكياج المتوفرة عنا كمان من الشركة. تجي بشنتاية شكلها كتير حلو ومرتب، صراحة quality كتير عالية وكتير مناسبة للصبايا اللي بياخدوا معهم المكياج لما بيسافروا. نفتحه بهالطريقة، بتلاقوا فيها كل شي تحتاجوه. رح أورجيكم الميك اب الموجود متوفر عندهم. متوفر 3 أنواع من ال foundation بثلاث نمر، تمام. متوفر المسكرة كتير منيحة، وهي بتجي ضد المي وكتير بتعطي كثافة وتطول الرموش. وغير هيك متوفر عندهم الحمرة، تمام. بيجي معها 3 ألوان، رح أورجيكم اللون. بتنفتح بهي الطريقة، ثواني، بتنفتح بس بهي الطريقة، بتكبسوا كبسة من فوق بتنفتح هيك. بيجي 3 ألوان، البني والأحمر والبني الغامق. كتير بصراحة عملية، ما بتنفلت أبدا، بتكبسوا كبسة هيك بتنفتح. وغير هيك متوفر عندهم ال bronzer وال highlight وكمان ال blush، 3 كمان مع بعض. وفي كمان جل الحواجب، وكمان البودرة. وهلا هون هذا هو بيجي عبارة عن ظل بألوان كتير حلوة، ما بعرف إذا مبين عليكم. وهلا حابة أحكي لكم عن الشغل بشكل مفصل أكتر. فهو الشغل فيكم تشتغلوا offline و online، وهو عبارة بس تشاركوا انتو تجربتكم الشخصية عن طريق المنتجات مع معارفكم، إن كان أونلاين أو كان offline. بتشاركوا التجربة مع الأصدقاء، مع العيلة، مع المعارف، مع الأشخاص اللي بتشتغلوا معهم بالشغل. وبهي الطريقة انتو بتاخدوا عمولة ومكافآت على هذا الشي. وكمان غير هيك فيكن تربحوا سيارات عن طريق هاي الشركة. طبعا هذا الشي بده وقت، ولازم توصلوا لمستويات معينة حتى تقدروا تربحوا السيارة من عندهم. فهذا الشغل بصراحة مناسب كتير لكل الأمهات ولكل الصبايا اللي قاعدين بالبيت وعندهم أولاد صغار بالبيت، أو عندهم أسباب معينة ما بتخليهم يقدروا يطلعوا يشتغلوا برا البيت. فهذا الشغل تشتغليه انت وقاعدة بالبيت بين أولادك وعيلتك وعن طريق الموبايل. تخيلوا، عن طريق الموبايل صار فيك تطالعي دخل إضافي لإلك ولعيلتك، وتأسسي لمستقبلك وتوصلي لكل أهدافك وأحلامك. والحلو بشغلنا إنك ما بتحتاجي خبرة مسبقة، فيك تبلشي من الصفر معنا، ونحن بنعمل مكالمات أسبوعية مع الفريق وبنتعلم كل شي مع بعض من الصفر. يعني انت لما بدك تفوتي بالشغل حطي ايديكي واجريكي بمي باردة عن جد. في عنا أكاديمية خاصة مشروح فيها كتير شغلات، انت عن طريق هاي الأكاديمية رح تصيري بال network marketing محترفة، لأنك عن جد بتتعلمي كل شي من الصفر. وطبعا بتلاقي دائما الدعم، بتلاقي دائما شخص واقف جنبك وعم يساعدك وعم يجاوبك على كل أسئلتك. هلا أنا الأشخاص اللي فايتة معهم هن الألمان، طبعا بكتب لهم بأي وقت بدي إياه بيساعدوني، بيردوا علي بأسرع وقت ممكن. وغير هيك دائما بيدعموكي. ولما بتشوف بعضكم بالحفل، لأنه نحن كمان عنا بنعمل حفل بالسنة مرتين، عنا business day وكمان بالسنة مرتين عنا power day، فبنجتمع نحن كلياتنا مع بعض وبنحتفل بنجاحات بعض. وكمان بهيك احتفالات أو event ات فيكم تقولوا بيسلموكم شهاداتكم، لأنه كل ما تخلصوا مستوى رح تاخذوا عليه شهادة. يعني هي الشهادة كمان معترف فيها عالميا، إنك انت بتصيري محترفة بشغل ال online marketing. فشغلنا بصراحة كتير سلس وكتير ممتع. باختصار شغلنا هو عبارة عن فرصة لإلك إنك تهتمي بصحتك، وكمان تطالعي دخل إضافي بجانب شغلك، بجانب دراستك، بجانب أولادك. فيك تطالعي انت دخل إضافي. إذا مهتمة أو مهتم تعرفوا أكثر معلومات عن المنتجات وعن الشغل الأونلاين بشكل أوضح، فيكم تتواصلوا معي مباشرة عن طريق الانستغرام. أنا رح أحط الرابط تحت بالفيديو بالوصف، ففيكم بس عن طريق الرابط تفوتوا لصفحتي وتبعتوا لي على الخاص، وأنا رح أحاول أرد على كل الرسائل اللي رح تجيني وأجاوب على كل أسئلتكم. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتدعموا مرت خالي، لأنه بصراحة هي كتير عم تتعب بالفيديوهات والتصوير، فبتستاهل الدعم منكم. أتمنى منكم كمان تدعموها من قلبكم وتشتركوا بقناتها وتعملوا لايكات وتعليقات على كل الفيديوهات اللي هي عاملتهم. بالنهاية كلياتنا بنحتاج الدعم، فبتمنى منكم انكم توقفوا بجانب مرت خالي وتدعموا صفحتها. بتمنى لكم من كل قلبي الخير والسعادة بهاي الحياة، وبتمنى كمان كل شخص فيكم يحاول يفكر بحاله بمستقبله، ويحاول ياخذ القرار الصح اللي رح يوصله لأهدافه. يعني انت عن طريق قرار واحد فيكي توصلي لكل الأهداف اللي حاطيها ببالك، مجرد قرار واحد.